ايش بتسوي يا ابو قدور؟ دقيقة ايش بتسوي؟ بابا أي حاجة هاي مورطني ده. دقيقة ايش بيسوي؟ لا إله. نعم. أي حاجة توتو هذا توتو هذا وين توتو؟ هذا ايوه. لا إله. خلي امه تيجي تضرب. ايوه. بابا أي حاجة هاي ها بابا أي حاجة احطه. اسوي له بيض ولا لا؟ قولوا لي. أبد اسوي له. يقول ايوه.